فما برشا حاجات في الدنيا هذه نشوفهم كل يوم، ما نعرفوش علاش موجودين وعلاش حاطينهم، ما نلقاولهمش تفسير. باش نعمل الحلقة هذه باش نوريكم الحاجات اللي انا ما لقيتلهمش تفسير ونحكي عليهم. الحاجة الاولى اللي ما فهمتش علاش موجودة وهي موجودة في العالم الكل، وانا متاكدة اللي انت سالت روحك زاد نفس السؤال. الكلفة نتاع الضوء اللي كي ننزلوا عليها ما تعمل حتى شيء، معناتها كي بيها كي بلاش، علاش حاطينها وشنو الفايدة نتاعها واللي حطها زاد. الحاجة الثانية اللي نحب نفهمها هي كي تبدا قاعد في التواليت، ظهر لي العباد الكل يقعدوا في التواليت معناها. Really? تبدا قاعد على روحك ويجيك حد يدق الباب ويقول الجملة السحريه فيش تعمل، معناتها عبد في التواليت اش تحبوا يعمل مثلا. الحاجة الثالثة هي مفهمتش علاش كي يبدا عبد قاعد على روحه في الدار يجي عبد برا يدق الباب ولا ينقص اللي الداخل، كي يجي ماشي باش يحلو يقول شكون، يجي لبرا يقول له انا. المشكلة مش في اللي قال انا، المشكلة في اللي داخل يقول له ويحل الباب. الحاجة الرابعة مثلا تبدا قاعد في كرسي اللي يعمل الحس، الكرسي يبدا يعمل الحس العباد الكل يغزرولك، تبدا تعاود تحرك في روحك باش تعمل الحس برشا مرات اخرين باش العباد يعرفوا لي المشكلة مش منك، الكرسي هو اللي يعمل في الحس. Wow! ما فهمتش علاش كي تبدا حاجة ما تخدمش يقولك سكرها وعاود حلها، والمشكلة هي ساعات تخطف. ما فهمتش علاش تبدا قاعدة على روحك بعد تقوم تمشي للكوجينه تحل فريجيدير باش يصير هكا. جي نعمل انا هوني، كنت باش نمشي لل toilette. Shit هاي برا انا جيت خليك الحاجة. ما فهمتش علاش كل ما نجي نبدا série ولا اني ولا اي حكاية يصير لي هكا. كمل l'épisode هذايا ونمشي نرقد ماعادش بكري. 1 hour later. بالرسمي توا باش نكمل l'épisode هذي اكاهو. 2 hours later. والله اقسم بالله هذه l'épisode الاخرى ça y est ما عادش، حلفت حلفت حلفت. 2000 years later. معناتها ما تهنيت الا ما كملته. ما فهمتش علاش كي تبدا تحكي لصاحبك انت باش تروح تتفرج في فيلم يطلع هو متفرج فيه، يجي يحرق لك الفيلم بكل صحة رقعة. اكثر حاجة ما فهمتهاش علاش هي هذه، ما عينيا يوجعوا. ال PC والتليفون هذاك النهار كامل وانت شادته بالطبيعة باش يوجعوك عينيك، مالاش تحب. ما كرشي توجع. التليفون هذاك حتى من لسانك ولا يتشافوا. ما ذوقف هذاك من ال PC اللي شدته ليل ونهار ليل ونهار حتى مستيق ولا تتشافى. ما باش نموت. كان فما حاجة قتلتك راهي ال PC والتليفون. Donc كوني نوصل لاخر الفيديو، ذوما هما الحاجات اللي كنت حاب نحكي عليهم، وذوما حاجات اللي انا ما لقيت لهمش تفسير، بس فما برشا حاجات اخرين ما حكيتش عليهم. كان عندكم حاجات تحبوا تقولوهم لي، رايكم ولا حاجات انتم ما فهمتوهمش، تقولوهم لي في les commentaires، ونتقابلوا نحنا في الفيديو الجاي ان شاء الله.